يعني ابويا ساب الدنيا كلها وراح اتجوز الانسان اللي انا بحبها؟ انا مش عارفه ازاي ابوك يعمل كده، مش عارفه يا عادل. طب اتاكد، طب يا ابني اتاكد من الموضوع. ده شيكو بيقول لي طالع على السلم. طالع على السلم كمان؟ ازاي ابوك يعمل كده؟ ازاي؟ انا اللي مش عارف، مش مكفيه ان هو اتجوز الانسانه اللي انا بحبها وكمان جايبها تعيش في قلب البيت اللي انا عايش فيه. انا عمري في حياتي ما اقعد هنا يا امي. لا يا عادل ما تقولش كده، اهدى بس يا ابني. اهدى؟ سلام. استنى يا عادل، والله ما انا قاعد فيها. استنى يا ابني. خش يا عروسه خشي. تخش يا فين؟ عروسه. تخش فين وانت ايه قلبك جاحد؟ ما بتحسش بابنك؟ يا ابني ابوك معاش حياته يا ابني فين؟ ودي راحت معاش فين؟ حياتك ايه؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت اتجننت على كبر ولا بص ايه؟ لامك، بص لوشك في المرايه، وشك كشكش فين؟ يا عم اتجوز كشكش. اي واحده تانية بس مش اللي بيحبها ابنك. انت بتكسر قلب ابنك كده. هي بتحبني انا. طب انا هسألها سؤال واحد، انت بتحبيني ولا بتحب ابويا؟